السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك معكم في فيديو جديد. اليوم غادي نديرو كوريكسيون ديال الاكزرسيس من ليكزامان 2017 غاتراباج. طبعا في اخ تي ان ديما حنا في اخ تي ان. التمرين شنو كيقول لك؟ ايطون دوني عفوا نحيد هادي. ايطون دوني لي كونديسيون دو فونكسيونمون démarrage fréquent et variation d'effort en fonctionnement, inutile vérifier la clavette. ها هي clavette اللي كنتوصلوا فيها، ها هي clavette 51. Participant à la liaison complète démontable entre moyeu de limiteur de couple 48 إلا رجعنا تيزان غادي نلقى et l'arbre de sortie des réducteurs 60. هي هادي l'arbre، ها هي شاده بها الكلافي وسيزيمون. دونك هاد الكلافيت علاش كتعرض السيزيمون؟ حنا نشوفو كيفاش كتعرض السيزيمون اون utilisant les données. ها هما لي دوني جيت قيدتهم لكم هنايا باش يبانوا لينا باش نخرجوا هاد التمرين هذا. دونك نجيو هاد الشكل هذا. كلافيت كتعرف لنا السيزيمون. لاحظوا ملي كنهضروا على السيزيمون ديال كلافيت عندكم تقولوا كلافيت راه كتهرس من هنا للوسط. خطا، راه ما كتهرسش، ماشي كتقسم من هنا من الوسط، لا. كلافيت راه كتسيزيا من هنا، من هاد البلاصه هادي. ديال مانيير ملي كتسيزيا يقدر يولي يبان لك بروفيل هكا مثلا اللي مسيزيي بحال هكا كيبان لك. عندكم تصحابوا انها كتسيزيا من هنا، راه بزاف اللي كيقول لك راه كتسيزيا من هنا. كيسمى سيزيمون كلافيت كيقول لك راه كتسيزيا من الوسط، لا. كلافيت كيوقع على السيزيمون من هاد البلاصه هادي. فوالا، نتمنى هادي ديروها في عقلكم. دونك نجيو اول حاجه لاخبار راه كدور. دونك راه عندنا هنا واحد الكوبل، كوبل سي ار. الكوبل كما كنعرفوا راه هو لا فورس فوا شنو؟ فوا الديستونس. شنو هو الديستونس باش نكونوا فاهمين؟ الديستونس راه هو الغيون. الغيون ديالاش؟ هو الغيون ديال هاد لاخبار. لاحظوا معايا هنا عطاو الديامتر ديالها. دونك الغيون ديالها راه هو هاد الديامتر دي. ها هو جاو عطاو لك هنايا ديامتر ايكال 50 ملم. نشدو بحال هكا ديامتر سيغ دو تو سامبلوم. هادشي كامل غير باش نديطايي وصافي. نجيو calculer l'intensité de l'effort tangentiel. L'effort tangentiel T. دونك حنا دابا غادي نكالكيليو. نجيو هنايا من الافضل باش نحسبوها ليفور. المهم نكتب ليفور طونجونسيال هي اللي غادي نحسبو، ما كنعرفوهاش. او نيوتن ريزيلتون سيغ لا كلافيت اللي مطبقه على الكلافيت لور دو لا ترانسميسيون دي كوبل سي ار. عند هاد الترانسميسيون ديال هاد الكوبل اللي هضرت لكم دابا عليه. باش تدور لينا هاد لاربر كيخصنا واحد الكوبل. دونك نجيو entre le moyeu des limiteurs de couple 48 et l'arbre de sortie des réducteurs 60. دونك نجيو وبما انه ذكر لك وقال لي يحسب لي لي فور طونجونسيال وذكر لك ترانسميسيون دي كوبل. دونك كاين واحد العلاقه بين الكوبل، هو انه سي ار ايكال كوا؟ ايكال تي ليفور طونجونسيال مضروبه في ايش؟ في الديستونس. والديستونس هنا شنو؟ راه قلت لكم هو الغيون اللي من هنا لهنا. متعرفين؟ كما قلت لكم الغيون راه هو هاد دي هذا اللي هو الديامتر. حاولوا هادشي نحاولوا نشوفوا مزيان. الديامتر سيغ دو تو سامبلومون. دونك غادي نجي شنو غادي ندير؟ انا باغي نجبد هاد لي فور طونجونسيال. غنخلي هذا باش تفهموني اكثر، باش ما نزربش عليكم. نخلي تي في بلاصتها، ها هي باش ما نتلفو ما والو، وندير ايكال سي ار غتبقى حتى هي في بلاصتها. شنو اللي غادي يحيد؟ هاد الجوج فين كاينه لتحت، دونك غطلع الفوق غتولي جوج سي ار. سير دي فين كاينه الفوق، فين تولي لتحت. تو سامبلوم. دونك هادشي غادي نجي نحيه ونكتبو نقلبو. بغيت غير باش نشرح لكم. دونك اي لي فور طونجونسيال اش غادي يساوي لينا؟ غيساوي لنا قلت لكم هاد الجوج طلع حتى السي ار،
غتولي هي 2 فوا سي ار هو الكوبل اللي كاين هنايا مطبق لينا على لاخر، سي ار الديامتر. غنجي دابا وغادي نحسب. نتمنى تكونوا غادي متبعين معايا ومتعاطفين معايا في هادشي اللي درت. دونك غنجي 2 نبداو نعوضو فوا سي ار جاو عطاوها لك لتحت، ها هي 870 نيوتن، 870 نيوتن. سي ار تي عطاوه لك 38 عفوا 50. ولكن لاحظوا معايا هنايا الا دير واحد الخطا، 50 عطاوه لك اون مليمتر، بينما الكوبل عطاوه لك نيوتن فوا متر. واش غير معايا الفوق عندك نيوتن فوا متر والتحت عندك مليمتر. حنا هادشي باش خاصنا نلقاوه بالنيوتن. دونك اوتوماتيكمون خاصنا هاد المتر ليش نحولوه للمليمتر. هانتوما لاحظوا معايا علاش، باش هاد المليمتر يتختلف مع المليمتر وشنو يبقى ليا نيوتن، حيت كنعرفوا ان لا فورس طونجونسيال الوحده ديالها هي المليمتر. دونك تو سامبلومون باش نحولوا من المتر للمليمتر كنضربوا في 10، يلا 10 أس 3. فوالا هادشي ملي غادي نجيو نحسبوه غادي نلقاو إيكالا 34800. وعندكم تساوي الوحده راه هي نيوتن، راه باينه لي فور طونجونسيال الوحده ديالو هو نيوتن، راه اي ايفور الوحده ديالو نيوتن. كالكيلي قال لك في السؤال الباقي لا سيكسيون هذا درناه شنو ندورو عليه اس سوليسيتي او سيزايمون او مليمتر كاري دو لا كلافيت. هادشي اللي قبيله وضحت لكم، عندكم تاخذوا هاد السيكسيون هادي اللي كاينه الوسط توليو ضاربين ا في بي وكتعطيكم هاد السيكسيون هادي. لا هادي خاطئه، السيكسيون اللي كتوقع ليا فيها السيزايمون هي السيكسيون اللي كاينه الوسط، ها هي في هاد البلاصه هادي بحال هكا. يعني الا جبنا الشكل السيكسيون اللي كيوقع عليها شنو كيوقع على السيزايمون غادي نلقاوها على هاد الشكل هادي، ها هي نجي نرسمها لكم دير مانيير. الطول ديالها شحال كيساوي؟ هو هذا من هنا لهنا هو ال ياك، والعرض ديالها هو هذا هو ا اللي هو هذا اللي هنا. نجيو نكتبوه. دونك لا سيكسيون غنجيو دابا نحسبوها. تو سامبلومون لا سيكسيون هي المساحه، كنعرفوا المساحه ديال المستطيل ولا الريكتونغل راه هي الطول في العرض، يعني ال فوا ا، ال فوا ا يعني هي شنو ال. ها هو عاطينا لنا في التمرين هو 38 فوا ا، راه هي ويت، ها هي غير قراو مزيان. نكتب عفوا نكتب لكم ا مديوش عليا، نجي نكتب لكم ويت إيكالا كوا إيكالا هي 300. ديجا أنا حسبتها باش نسهلو هادشي 304 مليمتر كاري. فوالا الوحدة بالمليمتر كاري، علاش؟ حيت هادي بالمليمتر وهادي بالمليمتر. واش خيل معايا انت المليمتر مضروب في المليمتر، أي حاجة مضروبة في نفسها راه هي أو كاري. دونك نجي terminer en prenant l'effort tangentiel égale à 34800 نظام. دونك داكشي اللي خرج لنا هنا راه صحيح، حتى هما قال لك ديما هما كيعطيوك واحد القيمه تقريبيه هنا اللي غادي تخرج لك في السؤال الاول. نجي اي اس 304. هاد اس 304 ديالاش؟ راه هي لا سيكسيون اللي كيوقع فيها سيزايمون اللي هي هادي، ها هي اللي قلت لكم كاينه الوسط، وسط كلافيت هنا. نجي قال لك نديتيرمينيو لا كونترانت دو سيزايمون طون. سهله، كنعرفوا ان طون ايكال كوا راه هي ليفور طونجونسيال. مسح هادشي ما تكتبش ليا مزيان. دونك نجي هادوك على هاد المنوال سيغ كوا سيغ لا سيكسيون. عفوا نشوفو هنا راه غادي ندخل في هاد الكتبه وغادي نجي ايكال كوا
ايكال هاد 34,000 ولا نديرو شي حل اخر ونجي نكتب لكم لتحت من الافضل باش داكشي يبقى واضح وباين، باش نبقاو نديرو هاد الخدمه بحال هكا. دونك نجي نمسح هادشي بحال هكا هنايا، نجي نمسح هاد الديامتر ونجي نكتب هكا. فوالا، زيد زيد زيد. دونك هادشي سكرينيو، حاولوا تسكرينيو باش يبقى عندكم ونكملو خدمتنا. دونك نجي ناخد عاوتاني قلم. قلت لكم طو راه هي شنو؟ راه هي لي فور طونجونسيال تي اللي ديجا حسبنا وعاودو هما عطاوه لينا. سيغ كوا؟ سيغ لا سيكسيون. هذا شنو هو؟ ايكال شنو؟ تو سامبلومون ها هي عطاوها لك، هي 34,800. لاحظوا هذه خاصها تكون بالنيوتن ولا سيكسيون خاصها تكون بالمليمتر كاري. نجيو هما عطاوها لك بالمليمتر كاري، دونك ما غادي نحول ما والو. ردوا البال هادشي، هذه خاصها تكون باش نجيبها هكا، خاصها تكون بالمليمتر كاري. دونك ملي غادي نجي نحسبها غادي تساوي لي واحد القيمه اللي هي شحال؟ 114,47. والوحده ما نساهاش، الا نسيت وحده بحال ضربني الضو كنقولوا نيوتن سيغ مليمتر كاري. فوالا، انا لقيت السؤال هذا ما قبل الاخير. غادي نجي قال لك conclure sur la condition de résistance de la clavette au cisaillement. شنو هو هاد الكونديسيون بعدا دو ريزيستونس؟ دونك عفوا نرجع، قلت لك شنو هو الكونديسيون دو ريزيستونس بعدا؟ ساهل. كونديسيون دو لا ريزيستونس او سيزايمون كيقول لك هو ان طو خاصها تكون صغر لينا او تساوي انفيريور او ايكال ار بي جي. شنو هي ار بي جي؟ ار بي جي قلنا شحال من مره في الفيديوهات اللي سبقوا، هي كونترانت براتيك او غليسمون. وها هي جاو عطاوها لينا هنا، ها هما ديجا كاتبين لنا من الشاش كونترانت براتيك او غليسمون دي ماتيريو دو لا كلافير. ها هي جاو عطاوها لك هنا. دوك نجيو هادشي شنو كيكافئ؟ هادي هي كونديسيون دو لا ريزيستونس، قالنا واش فيريفيو واش كيتحقق ولا ما كيتحققش، غنكونكليو عليه. دونك غنستنتجو كنلاحظوا ان طو هي هادي، ها هي كي دايره 114.47 مقارنه مع ار بي جي كي دايره. واش كبر منها ولا صغر منها؟ طبعا صغر منها. دوك لا كونديسيون طو واش كتحقق ولا لا؟ باينه كتحقق. علاش؟ حيت هي صغر من ار بي جي، اللي ار بي جي هي هادي صغر من ار بي جي اللي هي ريزيستونس براتيك او غليسمون. دونك غنقولوا condition, on conclut, que quoi? La condition كتبان ماشي هي هذيك، مي المهم نفهموا البرانسيب، هذا هو المهم. كل كونديسيون اي فيريفي اي فيريفي. كنحاول نديطايي لكم او ميم طون في الشرح، نشرحوا بزاف ديال لي غولاسيون، نشرحوا بزاف د الحوايج. جيسبر انكم تكونوا كتفهموا معايا. اللي ما فهمش شي حاجه خليه لي في كومونتير، اي نتمنى لكم التوفيق.